منوعات الراديو. حصريات درامية. محكمة. فتحت الجلسة. نادي على القضية رقم 1 وهي مخصصة لسماع مرافعة النيابة. هيئة المحكمة الموقرة. قضية اليوم من القضايا المستحدثة على مجتمعنا بما لها من صلة وطيدة بالمفردات التقنية الحديثة التي فرضت نفسها على مجرى حياتنا الاجتماعية والاقتصادية بل والنفسية أيضا. فكلما تقدم العلم والتكنولوجيا في توفير وسائل الراحة وتوفير المعلومات والوقت والجهد والمال، كلما تقدمت أيضا الوسائل غير الشرعية في استخدام العلم والتكنولوجيا في عملية السرقة والنصب. وإذا كانت البطاقات الائتمانية هي إحدى الوسائل الاقتصادية الحديثة والتي ابتكرت لاستخدامها بدلا من النقود في عمليات البيع والشراء، ونجحت في جعل التسوق عملية أكثر متعة وراحة، إلا أنه في نفس الوقت نجح اللصوص في تزوير هذه البطاقات باستخدام الإنترنت والكمبيوتر والاستيلاء على حسابات ضحاياهم. وبعد سقوط أحد هؤلاء اللصوص في مجتمعنا والذي نجح في خداع بنوك مصرية وأمريكية وعدد من المحلات التجارية، إلا أنه لم يفلت من يد العدالة ليقدم إلى المحاكمة كواحد من لصوص وقراصنة الإنترنت أو الذين يطلق عليهم الهاكر. معقول الكلام ده؟ 7000 جنيه في دقيقتين؟ صباح الخير يا أستاذ محب. أهلا يا عبير، أكيد في اكتشاف جديد. ما أنا من يوم ما جيت مراقبة مخاطر بطاقات الائتمان هنا في البنك وانت كل يوم والتاني تفاجئيني باكتشافاتك. إلا المرة دي الاكتشاف باين عليه مودرن جدا، يعني روش طحن دماغ يا أستاذ محب. الزبون عامل دماغ. يخرب بيت عقلك، انت عارفة يعني ايه عامل دماغ؟ عارفة ولا مش عارفة؟ لما أعرفك اللي أنا عرفته هتعرف إن فيه دماغ دماغ دماغ. بتعمل ايه بقى الدماغ دي؟ شوف حضرتك، ده السايت الخاص ببنك ايه؟ البنك الامريكي MAN، وده رقم بطاقة ائتمانية متحولة منه على البنك عندنا. ايه ده؟ وريني كده. مشتريات ب7000 جنيه في دقيقتين. اسم ايه المول ده؟ مول لاكي لاند. انا عارفة مكانه واعرف مديرة التعاملات البنكية هناك كويس جدا. خلاص يلا بينا على هناك. انا افضل اننا ما نعرفش مدام امينه دي اي حاجه. لسه كنت هقولك احنا بشكل غير مباشر نعرف مين ده اللي اشترى ب7000 جنيه وبيشتري ايه. اهي. مش ممكن بيرو عندنا. فينك يا قمر من زمان؟ القمر في الزمن ده بقى digital.com، يعني اللي عاوز يشوفه وقت ما يحب، ما يستناش صليته عليه. يا بنت الايه يا دبلوماسيه، يعني قصدك ان انا ما بسألش يعني ولا ايه؟ عبير يلا، انا ما صدقت لقيت جاكيت يناسبها. الاستاذ محب زميلي بيشتري هديه لمراته علشان عيد ميلادها. والله طب كويس ان لسه في رجاله بتشتري هدايا لمراتاتهم في الزمن ده. يعني المول هنا ما فيهوش حد بيشتري هديه لمراته غيري؟ الله اعلم. بس على فكره بقى انا بحيي حضرتك ساعة شهود على اهتمامك. مش قوي كده، دلوقتي يقولك ما حلتيش فلوس تكفي ويتصل بيها تدخل الفيزا كارت بتاعتها. المسألة مش مستاهلة. الفيزا كارد لو هتشتري بألوفات، والكلام ده ما بيحصلش. الحالة العامة اليومين دول يا جماعة جدباء. ليه؟ ده احنا لسه امبارح مدخلين 7000 جنيه في دقيقتين، مشتريات تتاخد منها جزء والباقي النهارده. البطاقة دي تقريبا متحولة على البنك عندنا، انا لسه ما رجعتهاش. 7000 جنيه اكيد صاحبها مش مصري. لا والله ده مصري وشاب كمان، وتقريبا كده اسمه عمرو الخولي. ايوه عمرو الخولي، وتعاملاته كلها في الحدود دي.
ربنا يكتر من امثاله. اوكي يا امي، عطلناكي، بينا رنات. رنات يا بخيله؟ طب ودي مكالمات؟ خلي المكالمات عليا انا يا مدام امينه، لان عيد جوازي قرب وبدور على حد من دلوقتي يسلفني ثمن الهديه. باي. باي باي يا بيرو، باي. مفاجأة الاكتشاف يا أستاذ محب، رد البنك الأمريكي بيؤكد إن صاحب البطاقة الائتمانية الحقيقي هو ريتش هويل، أمريكي الجنسية وما زارش مصر قبل كده نهائيا. ويا ريت على كده وبس، ده في بنكين غيرنا هنا في مصر أكدوا إن في 24 بطاقة ائتمانية صادرة من نفس البنك الأمريكي تم استخدامها في مصر بالرغم من وجودها مع أصحابها في الولايات المتحدة. زي ما توقعت، الهاكر، قراصنة الإنترنت. كده ودورنا انتهى، واللي يكمل المشوار بقى مباحث الأموال العامة. اتفضل يا أستاذ عمرو، خالد بيه مدير المبيعات في المول مستني حضرتك. ما كانش فيه داعي للجايزة دي، كفاية معاملتكم والبضاعة الممتازة الموجودة عندكم. ازاي بقى؟ ده حضرتك من أهم العملاء، وبعدين اللائحة في المول بتديلك الحق طالما مشترياتك تعدت 50,000 جنيه في 3 شهور إنك تاخد جايزة. ويا ترى الجايزة دي تطلع ايه؟ حضرتك هتعرف حالا من خالد بيه. اهلا يا استاذ عمرو، اتفضل استريح. متشكر يا خالد بيه على اهتمامكم بالعملاء، ده شيء فوق الوصف. طبعا يا استاذ عمرو، بس قبل ما نسلمك الجايزه نحب نعرف شويه بيانات عن حضرتك، يعني الوظيفه والمؤهل والحاله الاجتماعيه. انا معايا بكالوريوس تجارة، لسه عازب وعايش لوحدي، وبشتغل في الاعمال الحرة. اعمال حره زي ايه؟ يعني مشروعات صغيرة كده في حدود رأس المال البسيط اللي لحقت اكونه في الفترة اللي فاتت. ان شاء الله. واضح ان حضرتك شاب مجتهد، وباين كده من طموحك انك هتوصل وهتبقى رجل اعمال شهير. ربنا يسهل. استأذن حضرتك بقى لاني مستعجل. حالا الجايزه هتكون في ايديك. ممكن بعد اذنك بطاقه الائتمان اللي بتدخل للمول عندنا؟ اتفضل. ثانيه واحده. غريبه. ايه خير؟ في حاجة يا خالد بيه؟ انا كنت بفتكر ان البطاقه دي بمجرد دخولها هيظهر على سايت النت اسم اي منظمه دوليه لحمايه البطاقه، لكن الرساله ما ظهرتش. في مع حضرتك بطاقات تانية؟ لا بقول لحضرتك ايه، خلاص طالما في مشاكل مفيش داعي للجايزة، عن اذنك. لا حضرتك رايح فين؟ ثانيه واحده، ممكن بعد اذنك اشوف جيوب البدله الشيك اللي حضرتك لابسها؟ ايه ده انت بتعمل ايه؟ انا هبلغ الامن والبوليس، انا ما اسمحلكش. ولا انا كمان هسمح لك. الله، ايه ده؟ بطاقه ائتمانيه ثانيه، ودي واحده ثالثه من نفس النوع المزور. يبقى حضرتك في الحاله دي يا استاذ عمرو لازم تاخد الجايزه بتاعتك كده اهو. ايه ده؟ كلبشات؟ دي جايزه مؤقته، الجاي بقى هو الجايزه الكبيره يا عمرو يا اخوي. ايه يا كريم، مالك يا ابني قلقان ليه؟ ابدا يا بابا، مفيش حاجه ازاي؟ ده انت ما ذاكرت الساعتين على بعضهم، وكل شويه يا تتصل بالتليفون يا اما تدخل على النت وعلى طول بتأسف وبتنفخ. في ايه يا ابني؟ ده انتوا امتحاناتكم قربت، وبعدين اللي في كليه من كليات القمه زيك كده المفروض ما يضيعوش دقيقه واحده من وقتهم. اصلي بصراحه قلقان على عمرو صاحبي. خير يا ابني؟ حصل له حاجه؟ تاني يوم اهو، لا بيرد على تليفون ولا على موبايل ولا موجود في اي حته. مش عارف ايه حكايه اختفائه دي. ما تاخذنيش يا كريم، عمرو ده عامل زي فرق علوم، يتنطط من هنا لهنا لهنا، شغله وحياته عاوزين كده، تلاقيه انشغل او اتلكم في بيزنس جديد ونساه. ما يقدرش، ده صاحبي الانتيم وعارف كل تحركاته. يا ابني الغايب حجته معاه. حاول يا كريم تركز بس في مذاكرتك، خلينا يا ابني نخلص من الكليه دي ومصاريفها اللي ما بتخلص. ما تخافش يا ابو كريم، مش هقل عن جيد جدا زي السنين اللي فاتت، بس يا ريت حضرتك تشد حيلك معايا في الشهرين اللي فاضلين دول. يعني باقي لي كتابين ما جبتهمش، ده غير شويه ادوات لازم يكونوا عندي في خلال اسبوع. حاضر،
ان شاء الله ربنا هيفرجها بحوافز ولا بدلات، واجيب لك كل طلباتك، وما كانش هضطر استلف امر الله، لكن كله يهون علشانك يا كريم يا ابني، وانا ليا غيرك في الدنيا دي، بس انت الجدع المذاكر. طب اتفضل حضرتك نام وانا هكمل سهر. لا اله الا الله محمد رسول الله. وبعدين يا عمرو لسه مصر على الإنكار؟ رفضت تتكلم مع المباحث وقلت هتكلم في النيابة. جيت النيابة وبرضه ما بتتكلمش. لآخر مرة بسألك، البطاقات الائتمانية المزورة اللي انظبطت معاك مصدرها مين وازاي؟ لا الكذب ولا السكوت هيفيدوك. البطاقات اللي معايا سليمة، شقتي ومكتبي اتفتشوا وملاقيوش فيهم أي حاجة تثبت إدانتي، وأنا وبقول إن موقفي سليم. خلاص، يبقى إيه اللي ممكن يتقال تاني؟ الجريمة بتاعتك عقوبتها كبيرة ومشددة، تزوير ونصب، يعني مش أقل من 10 سنين وممكن أكتر. ده لو أنا متهم، ولكن لحد دلوقتي بريء ومفيش دليل واحد ضدي. الكلام ده من وجهة نظرك، لكن من وجهة نظر البنوك الموضوع مختلف تماما. يؤمر بتجديد حبسي احتياطيا على ذمة التحقيق. ما نزلتش البحر ليه؟ ما بتعرفش تعوم؟ ماليش مزاج النهارده اعمل اي حاجه. يا دمك، امال طلبت تقابلني ليه؟ عاوز اتكلم معاكي كلام مهم جدا. يا مامي خضتني، وانا برضو بتاع الكلام مهم. انا رنا دبور، النص مصري والنص امريكاني، يعني زي عروسة البحر. مفيش مني غير واحدة، تتشاف وقت ما تحب وتختفي وقت ما تحب، تحب وقت ما تحب وتكره وقت ما تحب. وانا بقى فين من الفلسفة دي؟ انت على البر قاعد تتفرج ومرضتش تنزل تعوم معايا، صح يا ابني ولا مش صح؟ رنا، احنا بقالنا سنتين نعرف بعض، من يوم ما اتقابلنا على النت واحنا مكتملين، يعني في حاجات كتير شبه بعضها بتجمع بينا، وفي حاجات اكتر بنختلف فيها. اولنا صداقة واخرنا صداقة يا كريم، اوكي ولا لا؟ دي رابع مرة تفتح معايا فيها الموضوع ده. انت عداهم بقى. طيب ممكن نكمل كلامنا في مكان اهدى من هنا؟ انت طالما بتأجر عربية ليه بتأجرها كبيرة؟ دي بتاعت واحد صاحبي. المهم يا رنا دلوقتي انا عاوز اسمع منك كلمة واحدة واخيرة، موافقة على ارتباطنا ولا لا؟ وانا حاسة اني قدام بيبي صغير. كريم انت مش طبيعي المرة دي، في حاجة؟ ايوه في ان عمرو اتقبض عليه، في انك رافضه ارتباطنا بعد ما عيشتيني الحلم الامريكي، في ان حاجات كتيرة هتضيع واولهم انا. وقف العربية لو سمحت، نص كلامك انا مش فاهماه. عمرو والحلم الامريكي حاجات ما تهمنيش نتائجها، لكن اللي فهمته ومتأكدة منه هو انك طلعت نمط من انماط شباب كتير في مصر بيبرر غلطه بغلط اكبر. النهاردة بس انا ندمت اني عرفتك بجمعيات شباب امريكية عشت معاها على الانترنت وبقيت واحد منهم. انت تقدر تكمل معاهم على فكرة لانك بتدور على مصلحتك، وطبعا لازم تنهي معايا لاني بدور على اصدقاء. اما الحب والارتباط يا كريم فده الاحساس الوحيد اللي محدش يقدر يدور عليه، لانه موجود جوانا، بس المهم مين يحييه ومين يموته. ايه يا كيمو، ادواتك وكتبك كلهم تمام؟ تمام يا بابا. لكن انت بقى اللي مش تمام. مش تمام ازاي يا بابا؟ اللي يكذب ويخبي على ابوه يبقى مش تمام، خصوصا لو كان الاب صاحب ابنه وديمقراطي زي كده. بابا في ايه؟ في ان واحد من الجيران شافك سايق عربيه وجنبك بنوته زي القمر،
وانا بقى ما عنديش اي فكرة ولا خبر عن موضوع ركوبك للعربيات. من امتى بتسوق ومعاك رخصة ولا لا؟ ده اللي يهمني. اما بقى النص التاني يا حظ ماليش فيه يا عم كريم. انا معايا رخصه، وواحد صاحبنا ابوه ضابط كبير في المرور. رحنا مره وامتحنا ونجحنا كده شله مع بعض. ماشي يا سيدي، براءة سكيم. هلا قول لي، مفيش اخبار عن صاحبك عمرو؟ لسه برضه مختفي؟ لا ما اعرفش، انا خلاص بطلت اسال عليه. احسن برضه. انا مش عاوز اتكلم في الموضوع ده. ليه؟ هو حضرتك تعرف حاجه؟ اعرف اللي انت عارفه. عمرو مقبوض عليه وبتهمة تزوير بطاقات ائتمانية. الموضوع نشر في الجرايد امبارح بس، والحمد لله ان بعد عننا. ده بقى اذا ما كانش البوليس والنيابة تحرياتهم هتوصل لكل اللي له صلة بعمرو، واكيد انت واحد منهم. مفيش تهمه ثابته عليه. هو ماله؟ اكيد عمرو ضحيه. والله يا ابني جيل اليومين دول مش ملاحق يبقى ضحية لايه ولا لايه. ايه اللي راح وربنا يستر في اللي جاي. ايوه يا نسمة، ايه المعلومات اللي حضرتك عاوزها؟ أنا طلبت أقابل سيادتك لسببين. أولهم إني معايا الجنسية الأمريكية، وتانيهم إن حضرتك اللي ماسك قضية عمرو الخولي. طيب ممكن تشرحي حكاية الجنسية؟ لأن الموضوع له علاقة ببنك أمريكي وشخصيات أمريكية. أيوة، أنا كنت همزة الوصل بين صديق ليا اسمه كريم عبد الغني وبين جمعية أمريكية لتكوين شبكة صداقة عالمية من خلال الإنترنت. وكريم ده حسب التحريات الجديدة بيعتبر أهم صديق لعمرو الخولي. بالظبط كده. لما قريت امبارح الخبر في الجرايد على طول ربطت بين عمرو وعلاقته بكريم، خصوصا يعني وإن كريم واحد من عباقرة الكمبيوتر في مصر، رغم إن مش كتير يعرفوا على فكرة الموضوع ده عنه، وأولهم والده. برضو كلام حضرتك محتاج يتوضح أكتر. يعني تقصدي إن كريم شريك لعمرو ولا حد فيهم ضحك على التاني؟ في الحالة دي يبقى كريم طبعا، لأنه بعيد تماما عن الشبهات لغاية اللحظة دي. أنا مش عاوزة أعيش دور مفتشة المباحث، لكن يهمني أدافع عن الأشخاص اللي فلوسهم ضاعت. أما الاتهام الخاص بعمرو أو كريم فدي حاجة بتاعتكم انتوا، لكن أنا مستعدة لأي مواجهة مع كريم، خصوصا وإنه في الفترة الأخيرة كان مهزوز جدا على غير العادة. أنا بشكرك باسم الأمن المصري، لأن فعلا حضورك النهاردة يعتبر في غاية الأهمية، وبناء على المقابلة دي هتستجد معلومات جديدة في القضية. وأنا في انتظار النتائج. ممكن حضرتك تسجلي الموبايل بتاعي وتديني موبايلك؟ أفضل إني أجي بشكل رسمي. كريم عبد الغني طالب في كلية من كليات القمة في مصر، أصبح واحد من أهل القمة على مستوى العالم. أنت مصنف يا كريم الخامس عالميا كواحد من الهاكر قراصنة الإنترنت أو عباقرة الإجرام في العصر الحديث. انا ما اعرفش حاجه عن التهمه المنسوبه ليا، انا بريء. تمام، ده نفس كلام تلميذك عمرو الخولي، التلميذ الوفي اللي لغاية دلوقتي ما اعترفش عليك. لكن تقول ايه في البطاقات اللي لقيناها وسط كتبك، وهي من نفس نوع البطاقات اللي كانت بحوزة عمرو الخولي وجهاز الكمبيوتر وماكينة التكويد المستخدمة في تزوير البطاقات الائتمانية وإدخال الأرقام المعاد تكويدها على شريط الممغناط. انا ما عنديش اي كلام اقوله. جهاز الكمبيوتر موجود في معظم بيوت العالم، والماكينه اللي حضرتك بتقول انها خاصه بالتكويد دي مجموعه قطع غيار مستعمله جمعتها انا وعمرو زي ما اي حد بيجمع اجهزه كمبيوتر عادي جدا. انت عمرك ما كنت عادي يا كريم، بدليل ان مجموعك في الثانوية العامة كان 98%، بالإضافة إلى مميزات تانية كتير خليتك مش عادي، بدليل أقوال والدك، وأظن أنه أكتر واحد يقدر يتكلم عليك بشكل صادق. عليه العوض ومنه العوض.
ربيت وكبرت وعلمت وضحيت، وكانت النهاية الحلوة هي الحلم اللي مستني تحقيقه. لكن كانت النهاية المرة هي الكابوس اللي كتب على الحلم. فرحت بنجاحه عشان اتغم بسقوطه، اتبهيت بذكائه عشان اتذل بخيبته. منوعات الراديو، حصريات ايه اللي درامية. فاضل دلوقتي؟ سؤال واحد نفسي حد يجاوبني عليه. كريم عبد الغني لو اتعامل معاملة الموهوبين من صغره زي ما بيحصل في الغرب، مش كان المجتمع استفاد بيه دلوقتي بدل قضبان السجن؟ ليه كده؟ ليه؟ حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. ده كان والدك المسكين. ما فكرتش في لحظة ممكن يحصل له ايه لما يكون مصيرك بالشكل ده؟ انا ما عملتش حاجة. من ذنبي اني بفهم وعاوز اعيش بمعنى كلمة اعيش على قد ذكائي وموهبتي. ايه اللي يخليني اطاطي الناس اقل مني، اتذل واستجدي شوية حرامية ومرتشين علشان حد منهم يعطف عليا بوظيفة مرتبها ما يوكلش عيش حاف؟ هو يخضع للمألوف يا اما ترمي في السجن. المألوف انك تزور وتسرق وتنشئ تنظيم باسمك توزع عليه بطاقات الائتمانية المزورة مقابل نسبة وعمولة يا أستاذ كريم. إن ثروتك بلغت 1.25 مليون، والإيداع بأسماء أعضاء التنظيم ومنهم عمرو. ده لعب على كبير. للأسف بدل اسمك ما يتحط في لوحة الشرف في الكلية تحط وسط المجرمين العالميين. تاني هقولها لك، انت الخامس على مستوى العالم وسط الهاكرز. بعد الاطلاع على الأوراق وبعد سماع مرافعة النيابة والدفاع وسماع شهادة الشهود وبعد الرجوع إلى مواد قانون العقوبات، حكمت المحكمة حضوريا على كل من كريم عبد الغني ثابت بالسجن المشدد لمدة 10 سنوات نظير ما نسب إليه من تهمتي تزوير ونصب. كما حكمت المحكمة على عمرو محمود الخولي بالسجن لمدة 7 سنوات نظير ما نسب إليه. وحكمت المحكمة على باقي المتهمين الهاربين بالسجن لمدة 5 سنوات نظير ما نسب إليهم. رفعت الجلسة. فتحت الجلسة. القضية رقم 1. القضية جاهزة يا سيادة الرئيس، وجلسة اليوم مخصصة لمرافعة النيابة. النيابة تتفضل. سيد الرئيس، حضرات المستشارين، إن هذه القضية المنظورة أمام حضراتكم اليوم جعلتني أتوه في دوامة من التساؤلات. هل هؤلاء الناس والذي منهم هذا المتهم القابع خلف هذه القضبان من البشر الذين يعيشون على سطح الأرض، أم أنهم من كوكب آخر ولهم صفات خاصة، صفات بشعة جعلتهم وكأنهم ذئاب يسعون بكل طاقاتهم لامتصاص الدماء دون رادع من دين أو خوف من عقاب؟ ولن أطيل على حضراتكم حفاظا على وقت المحكمة الثمين، وسأدع فصول المأساة
هي التي تتحدث عن نفسها، وتبدأ بهذه الجلسة الغرامية بين عاشقين يفكران ويسعيان لكي يضمهما عش زواج ينعمون فيه بسعادة الحب. ده انا باجي اقابلك يا جعفر وانا ميتة من الخوف. ميتة من الخوف؟ ليه يا روحية؟ ليه يا حبيبة قلبي؟ خايفة لحسن حد يشوفنا مع بعض وجوزي مسعود يعرف. لا ما تخافيش يا روحية، وقريب قوي هنعلن حبنا رسم على قد مأذون، والحريم زغارتها هتملى الدنيا. بس انت متأكد يا جعفر ان جوزي مسعود هيرضى يطلقني؟ يعني هيرضى يفك سجني؟ طبعا هيرضى. طب ازاي؟ ما انت عارفة ازاي يا روحية. بس انا مش مصدقة. مش مصدقة؟ مش مصدقة يا روحية؟ مش مصدقة ان مسعود هيسمع كلامك ويطلقني. طب ده بيحبني وبيموت فيا. بس الظروف اللي هو فيها هتخليه ينفذ اوامر. بس هو يا جعفر. هو ايه؟ هو هيطلقك برضاه وغصب عنه لما يخش السجن، وانت تطلب الطلاق من المحكمة. يعني انت متأكد انه هيخش السجن؟ طبعا، مش محرر شيك بدون رصيد. ايوه الشيك اللي حررهولك. وهو بقى عنده الرصيد؟ عنده منين؟ ده مفلس. وعشان مفلس استلف مني، وانا خليته يحرر الشيك عشان يبقى في ايديا السلاح اللي هديده بيه عشان يسمع كلامي ويطلقك. ايوه صحيح، مصايب ناس تبقى فايدة عند غيرهم. ايوه، تفليسه في السوق وكتر الديانة خليته يحرر الشيك، وانا اديته البواكي بقى عشان اوصل لك يا روح. ربنا يخليك يا جعفر، يلا هتخليني مرات اجدع راجل في الدنيا. واجدع راجل ده هيروح بكره يطلب من محروس جوزك انه يطلقك وبسرعه. انت بتقول ايه يا معلم جعفر؟ بقول اللي سمعته يا مسعود. عاوزني اطلق مراتي؟ ايوه يا اخي، مش عايزه تعيش معاك، ده انت موريها الويل يا اخي. انا صحيح ضربتها علقه سخنه، لكن صالحتها واعتذرت لها كمان واشتريت لها فستان هديه. ايوه، بس لما تجيب لها فساتين الدنيا كلها مش هتخليها ترضى عنك. بس انت ايه؟ طلقها بالمعروف يا اخي. الله، ازاي يا معلم جعفر تطلب مني طلب زي ده؟ عايزني اطلق مراتي؟ يا راجل ده انت صاحبي والمفروض تبقى واسطة خير. ما عشان انا واسطة خير بطلب انك تطلق مراتك. تطلب ليه؟ الله، هي اشتكت لك؟ ايوه، وطت على ايدي وبستها عشان اقنعك انك تطلقها. روحية وطت على ايدك يا معلم جعفر وبستها؟ ايوه، لانها تعرف ان انا صاحبك المخلص ولازم هتاخد بنصيحتي. ونصيحتك الطلاق يا معلم جعفر؟ الله، ده ابغض الحلال عند الله الطلاق. ونعم بالله. بس هي بقى خلاص مش طايقه تعيش معاه، والدين بيقول سرحهن بالمعروف. اسرحها بالمعروف لانها ست اصيله. انت بتقول ست اصيله؟ ايوه، لانها كان من الممكن تعمل لك محضر ضرب وتدخلك السجن، بس هي رفضت الطريقه الصعبه دي. بس انا كمان لا ممكن هطلقها. يبقى هخليك تطلقها غصب عنك. وهتخليني اطلقها ازاي بقى يا ابو العريف؟ هدخلك السجن. هتدخلني السجن؟ ليه؟ هتعمل لي انت كمان محضر ضرب؟ لا، هدخلك السجن عشان الشيك اللي ملوش رصيد. لا، مش هتلحق تدخلني السجن. مش هلحق؟ معناته ايه الكلام ده؟ ها؟ فسر، انت عاوز تقول ايه؟ انا مش عايز اقول حاجة ولا هفسر حاجة، وافهم كلامي زي ما انت عاوز. انا مش هفهم حاجة، وهفوت عليك بعد يومين واسمع منك رأيك في الموضوع. وبعد مرور هذين اليومين وجد المدعو جعفر عطوى المشد محطم الرأس في أحد الأزقة، وأبلغ الأمر للشرطة، فانتقلنا بناء على ذلك إلى مكان وجود الجثة. وفعلا تبين لنا أن هناك عدة كسور مضاعفة في عظام الجمجمة. هذا وقد عثرنا على محفظة المجني عليه في جيب سترته، وبها عدد غير قليل من الجنيهات، مما يدل على أن الجريمة وقعت لا من أجل السرقة. هذا وقد عثرنا على قضيب من الحديد ملقا في أرض فضاء قريبة من مكان الجثة وعليه آثار دماء، فأمرنا بتحريزه للكشف عن فصيلة الدماء التي عليه، وهل هي من فصيلة دماء المجني عليه أم لا.
هذا كما طلبنا رفع أية بصمات قد توجد عليه، وأمرنا بنقل الجثة إلى المشرحة مع التنبيه باستعجال تقرير الصفة التشريحية لمعرفة أسباب الوفاة، وأجرينا التحقيقات. أنت قلت لي اسمك إيه يا راجل أنت؟ شتوت شنوان يا سعادة البيه، ولا مؤاخذة بشتغل مساح كده. وأنت مصمم تقابلني ليه؟ علشان أقول لحضرتك على اللي قتل المرحوم المعلم جعفر الله يرحمه. ومين اللي قتله؟ وعرفت إزاي؟ المعلم مسعود كان قاعد على القهوة، وأنا لا مؤاخذة كنت بلمع له الجزمة. كويس. بعد شوية جاله المعلم جعفر وقال له: ايوه دي منوعات الراديو. السلام عليكم يا معلم حصريات مسعود. وعليكم السلام يا معلم جعفر، اتفضل. يزيد فضلك. تشرب ايه؟ لا انا مش عاوز اشرب حاجه، اصلهم كلمتين هسمعهم منك وهقوم على طول. وايه الكلمتين دول بقى اللي عايز تسمعهم مني يا معلم جعفر؟ ما انت عارفهم يا معلم مسعود. انا لا مؤاخذه ما اعرفش حاجه. خلاص يا سيدي اعرفك. ايوه عرفني. فكرت ورثت على بر ولا لسه في حكايه طلاق لمراتك؟ انا مش هطلق يا معلم جعفر، دي مراتي وانا حر يا اخي. يعني عاوز تطلعني عيل قدامها؟ طب ده انا حرفت لها 100 يمين ان هخليك تطلقها. لا ما دي تبقى غلطتك انت عشان تتدخل في امور غيرك. انا ما اتدخلتش الا لما مراتك بذات نفسها اترجتني عشان اقنعك بطلاقها، لان هي عندها حق في الطلاق، وانا بقى مش هديها الحق ده. واللي في ايدها تعمله تبقى تعمله. الله، طب وانا انت ايه كمان يا معلم جعفر؟ ايه هطلقك؟ انت بتتريق يا مسعود؟ ما هو انا لازم اتريق عشان انت حشرت نفسك في اللي مالكش فيه. بس تريقتك دي هتكلفك غالي قوي. ايه هتدخلني السجن بالشيك اللي معاك؟ ايوه هدخلك السجن يا مسعود. وانا بقى هدخلك القبر. وانت يا شلتوت سمعت فعلا ان المدعو مسعود قال للمجني عليه هدخلك القبر؟ ايوه يا بيه، امال انا جاي لحضرتك ليه؟ طب يا شحتوت تقدر انت تنصرف واحنا هنتخذ اللازم. انت قتلت جعفر يا مسعود عشان الشيك اللي معاه. يا بيه صدقني انا ما قتلتش جعفر. بس انت انا ما اقدرش انكر ان كانت امنيتي فعلا ان جعفر ينزاح بعيد عن سكتي، وربنا زاحه. لكن والله العظيم ما ليا يد في حكايه قتله. يا مسعود بلاش لف ودوران، انت هددت المجني عليه صراحه بالقتل. انا يا بيه كان ايه؟ مش هتقدر تنكر لان شحتوت ماسح الاحذيه سمع تهديدك. ايوه يا بيه، ايوه انا هددته لكن ما قتلتوش. والله العظيم ما قتلته يا بيه. اكيد اللي قتله واحد غيري. ويطلع مين الواحد ده متهم؟ والله العظيم ما اعرفه. هو انا لو كنت اعرفه كنت هسكت؟ كان لازم هبلغ عنه وانقذ نفسي من التهمه دي. انت يا مسعود والله العظيم ما انا يا بيه. دوروا على اللي قتل جعفر، اكيد هتلاقوه. على العموم انا منتظر تقرير المعمل الجنائي بخصوص مضاهاة بصمتك بالبصمه اللي كانت على قضيب الحديد اداه الجريمه، ولو طلعت مطابقه مش هتقدر تنكر ارتكابك للجريمه. انا متاكد هتطلع مش مطابقه يا بيه، لان ماليش يد في قتل جعفر يا بيه. صدقني انا مظلوم والله العظيم مظلوم. هو سيادتك افرجت عن المتهم مسعود؟ كان لازم افرج عنه يا حضرة الضابط. هو ما اعترفش بارتكاب الجريمه؟ ايوه، ومصمم كمان انه مظلوم، والاهم من كده ان بصمته طلعت غير مطابقه للبصمه بتاعه مرتكب الجريمه اللي رفعها المعمل الجنائي من على قضيب الحديد. يعني مفيش اي دليل مادي ضده. بس انا متاكد ان المدعو مسعود هو مرتكب الجريمه. طب ايه الاسباب اللي مخلياك متاكد بالشكل ده؟ انا عرفت ان كان في علاقه حب بين المجني عليه وزوجة المتهم مسعود. يعني يكون مسعود اكتشف العلاقه دي وقتله؟ ده اكيد يا فندم، بس احنا يلزمنا برضو الدليل المادي. على العموم انا هعمل مستحيل للوصول للدليل المادي ده. وكمان اتحرى وابحث، ممكن يكون في شخص بينه وبين المجني عليه عداوه. طبعا يا فندم، لازم هبحث واعرف مين هم اعدائه. يلا شد حيلك على الظابط. انت مرتبكه كده ليه؟ ومش عارفه تقولي انت جايه القسم ليه؟ ما تاخذنيش يا حضره الظابط، اصل عمري ما دخلت اسم قبل كده. طب اهدي وقولي لي انت مصممه تقابليني ليه؟ علشان اخلص ضميري، وحياه النبي من ساعتها النوم طار من عيني.
وعاوزة تخلصي ضميرك من ايه؟ من اللي سمعته. وايه اللي سمعتيه؟ اللي سمعته الكلام اللي قالته الست علوية لمامتها الست رشيدة، ويأكد ان الست علوية هي اللي قتلت المرحوم سي جعفر. طب ايه صلتك بالمدعوة علوية زوجة المجني عليه؟ انا لا مؤاخذة شغالة عنده. طب علوية قالت ايه بالظبط وامتى ده حصل؟ قبل ما نقتل سي جعفر بأسبوع كنت عمالة انظف شقة الست علوية. كويس. وكانت الست علوية قاعدة على الكنبة اللي في الصالة مع مامتها الست رشيدة، وكانت يا عيني هارية نفسها من العياط. بزيادة عياط بقى يا علوية يا بنتي. مش قادرة أبطل عياط يا ماما، وجوزي هيروح مني. وإيه بس اللي هيخلي جوزك يروح منك؟ أيوة النبي يا ست رشيدة قولي لها إيه اللي هيخلي سي جعفر اللي بيموت فيها يسيبها؟ اللي يخليه يسيبني إنه رجع عيل طايش من جديد يا ماما. لو النبي يا ست علوية، أنت تلزمي سي جعفر بكلامك ده. اخرس يا بنت أنت يا نفوسة، أنت إيه دخلك في مسائل عائلية؟ ما تأخذنيش يا ست علوية، أنا فعلا غلطانة ومن حقك تقطعي لساني كمان. أيوة لسانك فعلا عاوز يتقطع. حرام عليكي يا علوية يا بنتي تبهدلي نفوسة، دي بنت غلبانة هي أصلها. لا أصلها ولا فصلها يا ماما، أنا مش ناقصاها رخرة. طب قوليلي أنا إيه اللي هيخلي جعفر جوزك يروح منك؟ زي ما قلت لك يا ماما، رجع عيل من جديد. رجع عيل؟ طب إزاي؟ حضرته بيحب، هيموت على اللي بيحبها وعاوز يتجوزها. ايه الكلام اللي بتقوليه ده؟ انت متأكدة منه؟ ايوه يا ماما، الناس اللي وصلوني الاخبار دي ناس بيحبوني وقلبهم عليا. انا مش مصدقة وداني. لا صدق يا ماما، ده اليومين دول بيسهر بره ومش طايق يشوف وشي. تكونيش زعلتيه في حاجة؟ زعلته، ده انا عامله له خد مداس. ده لو كان فعلا بيحب وهيتجوز عليكي يبقى اكيد اتجنن. طبعا اتجنن، لانه مصمم يتجوز عليا، وممكن جدا يطلقني يا ماما. يطلقك؟ ايوه، مش يمكن حبيبة القلب تطلب منه يطلقني قبل ما يتجوزها. والله كل شيء جايز يا بنتي. قولي لي اعمل ايه يا ماما؟ فوضي امرك لربنا. انا اللي عشت معاه 20 سنة ايام ما كان تاجر على قد حاله. ايوه يا بنتي، وعمرك ما اشتكيتي من الفقر اللي كنت عايشة فيه. دلوقتي لما بقى تاجر كبير وبيلعب بالفلوس لعب نساني يا ماما، وهيشتري بفلوسه عروسة جديدة. اكيد هتتجوزي المنيلة دي عشان فلوسه. طبعا يا ماما، امال يعني هتتجوزها عشان جماله؟ اكيد وعدها بحاجات كتير وزغلل عينيها. وعدها بايه يا علوية يا بنتي؟ اكيد الكام الف جنيه اللي كان عامل وصية بيهم ليا هيرجع في الوصية ويدهم لها. يا ندمتي؟ يرجع في الوصية؟ طب ليه؟ عشان يوهبهم للحبيبة الجديدة اللي اتربعت على عرش قلبه يا ماما. ما اظنش يا علوية، ما اظنش جعفر يعمل كده. لا اظن يا ماما، ده مش طايق يشوف وشي. طب وبعدين يا بنتي؟ انا لازم اعمل حاجة بعد ما اكلني لحم وهيرميني عظم. وفي ايدك ايه بس هتعمليه يا ضنايا؟ ده انت ولية غلبانة. بس الغلبانة دي لما تحس انها انظلمت هتتقلب وحش. تتقلب وحش؟ ايوه، واجيب اجله. يوم سبتي تجيب اجله؟ يعني تقتليه؟ ايوه اقتله، عشان انا وابني اللي نورثه بس يا ماما، نورث امواله ومحدش يشاركنا فيه. لا يا علوية، اوعي تجيبي سيرة القتل دي على لسانك. وما اجيبهاش ازاي يا ماما؟ يعني اسيبه لما يكرشنا انا وابني ويستت حبيبة القلب اللي اكيد هتتجوزه على طمع؟ يا علوية فوضي امرك لله وشيلي الفكرة دي. مش هشيل اي فكرة، انا لازم انسفه قبل ما ينسفني. يعني المدعوة علوية قالت انسفه قبل ما ينسفني؟ ايوه يا حضرة الضابط، ده انا سامعاها بوداني دول اللي هياكلهم الدود. طب يا نفوسة تقدر انت تروحي، وانا هحاول محضر ده اللي فيه اقوالك للنيابة لاتخاذ اللازم. ما هو لازم تعترف يا علوية. هعترف بايه يا بيه؟ بانك قتلتي جوزك جعفر. انا مش مصدقه وداني. جعفر انقتل، جعفر انقتل، ابو ابني اللي ماليش في الدنيا غيره. ايوه انا قتل، وانت اللي قتلتيه يا متهمة. انا اقتل جوزي جعفر؟ ايوه، وانت صرحت بكده لوالدتك. بس انا يا بيه اظن مش هتقدري تنكري، لان الشغالة نفوسة سمعت تهديدك الصريح. انا مش مصدقه وداني، انا اقتل جعفر جوزي؟ ايوه، عشان تورثيه انت وابنك بس،
ومفيش حد يشارككم في امواله. ده كان اي كلام بقوله وانا متغاظه من اللي هيحصل من جعفر. وغيظك ده دفعك لقتله. يا بيه ابوس ايدك صدقني، انا لا يمكن اقدر اقتل. انا اكسر راس جوزي جعفر بقضيب حديد يا بيه. طب ازاي؟ ده انا ست وبخاف من خيالي. بس ساعة الشر ساعة الشر اقتل. طب اقتل مين؟ جوزي ابو ابني يا بيه. ايوه تقتليه، لانه كان هيتجوز غيرك وممكن يطلقك. بس برضه لا ممكن اقتله، لان ابو ابن حبيبي. ازاي ده يحصل؟ احرم ابني روح قلبي من ابوه اللي هو بيموت في حبه يا بيه. الغضب بقى وغيرة المرأة كل ده يخلي قلبها يموت وممكن تعمل اي حاجة الا اني اقتل جعفر ابو ابني. لا يمكن يا بيه، لا يمكن. على العموم الحقيقة هتبان لما يوصل لنا تقرير المعمل الجنائي ونشوف بصمتك مطابقة لبصمة مرتكب الجريمة ولا مش مطابقة. من دلوقتي وقبل ما يوصل التقرير اللي بتقول عليه حضرتك بقول لسيادتك ان بصمتي ملهاش دعوة بالموضوع ده خالص. لما نشوف، وفي نفس الوقت هنبحث ونتحرى. مش يمكن انت اجرتي شخص تاني للقيام بالمهمة دي؟ يا بيه اعملوا اللي تعملوه، لكن عاوزة اقول لسيادتك انا مظلومة، والله العظيم مظلومة يا بيه، مظلومة. بطلي عياط يا متهمة. ابطل ازاي يا بيه وجوزي انقتل؟ انا مش ممكن هبطل عياط الا لما تمسكوا اللي قتل جوزي وتعلقوه بحبل المشنقة كمان يا بيه. قول لي يا حضرة الضابط. افندم، هي تحرياتك ما وصلتش للشخص اللي ارتكب الجريمة؟ تحرياتي وصلتني لشخص انا بشك ان يكون هو مرتكب الجريمة. ومين الشخص ده؟ ده راجل اسمه عصران حمزاوي عصران، اصله من الصعيد لكن مقيم هنا في اسكندرية بقاله 20 سنة. طب ايه اللي خلاك تشك فيه؟ بعد قتل المجني عليه بيوم واحد كان عامل فرح وفيه طبل وزمر، مع انه جار للمجني عليه، ودايما الجار بيراعي مشاعر الجيران وخصوصا في الاحياء الشعبية. ايوه صحيح. طب والفرح ده بخصوص ايه؟ جواز واحد من ولاده؟ لا يا فندم، فرح علشان عيد ميلاد ابنه الصغير. يا سلام، بيعمل فرح وطبل وزمر عشان عيد ميلاد ابنه؟ وده اللي خلاني اشك فيه، فعملت تحريات واسعة. ويا ترى تحرياتك دي وصلتك لايه؟ وصلت لحاجة مهمة جدا. وصلت لايه؟ المدعو عصران كان له ابن كبير وقبض عليه في جناية قتل. كويس، وبعدين؟ وكان الشاهد الوحيد على ارتكاب ابن عصران جناية القتل المجني عليه جعفر. يعني المجني عليه كان شاهد على ابن عصران، وشهادته دي اثبتت الجريمة في حقه وتعلق في حبل المشنقة. بس انت... انا عملت تحريات واتضح لي ان عصران عرض على المجني عليه مبالغ كبيرة علشان يغير شهادته امام المحكمة، لكن المجني عليه رفض. يعني يكون عصران قتل المجني عليه انتقاما لشان ابنه؟ والله ممكن جدا يا فندم. احنا على العموم نقبض عليه ونضاهي بصمته ببصمة مرتكب الجريمة اللي رفعها المعمل الجنائي من على قضيب الحديد أداة الجريمة. أظن مش هتقدر تنكر يا عصران بعد ما طلعت بصمتك مطابقة للبصمة اللي كانت على قضيب الحديد اللي استعملته في ارتكاب الجريمة. لا يا بيه، ما اقدرش انكر. واصل تقتل شخص بدون ذنب يا متهم؟ هتقوليه يا بيه مالهش ذنب؟ طب ده له ذنب كبير قوي. له ذنب كبير قوي؟ يومال مش شهادته هي اللي وصلت ولدي لحبل المشنقة. كان راجل عنده اخلاق فكان لازم يشهد باللي شافه للعدالة. هو ماله عادي يتدخل في اللي مالوش فيه يا بيه؟ ازاي مالوش فيه يا متهم؟ ده طار بيننا وبين عيلة مشالي. هو في طار بين عيلتكم وعيلة مشالي؟ ايوه يا بيه، واحد من عيلة مشالي قتل ابن اخوي. هيبقى لازما علينا احنا كمان نقتل واحد من عيلة مشالي. وابنك بقى هو اللي نفذ الرغبة واخد بالطار؟ ايوه يا بيه. كان لازما نعمل كده. انت بني ادم متخلف ولسه مسألة الطار معششة في مخك؟ أباي طبعا معششة في نفوخي، لكن ليه جعفر يتدخل ويشهد على ولدي ويخليه يتعلق في حبل المشنقة؟ ما هو كان لازم يتعلق في المشنقة لأنه مجرم
قاتل. يبقى جعفر هو كمان لازم ينقتل. جعفر كان راجل مخلص للقانون وراح ضحية إخلاصه. يبقى خلي الإخلاص ينفع. أيوة، الإخلاص هينفعه عند ربه. أما أنت بقى هتتعلق في حبل المشنقة وكمان هتاخد جزاءك الرادع عند المولى سبحانه وتعالى. لكن أنا خدت بتاري. أيوة، أخدت بتاري. أنا أخدت بتاري. أخدت بتاري. بعد الاطلاع على الأوراق وبعد سماع شهادة الشهود وسماع مرافعة النيابة والدفاع وبعد الاطلاع على مواد قانون العقوبات وبعد الرجوع إلى رأي فضيلة المفتي، حكمت المحكمة حضوريا على المتهم عصران حمزاوي عصران بالإعدام شنقا. رفعت الجلسة. فتحت الجلسة. القضية رقم 1. القضية جاهزة يا سيادة الرئيس، وجلسة اليوم مخصصة لمرافعة النيابة. النيابة تتفضل. سيد الرئيس، حضرات المستشارين، إن دنيا المحاكم دنيا غريبة مليئة بالأحداث والمفارقات، لا يحس بها إلا القضاة والمحامون وأعضاء النيابة العامة. كل هذه الأحداث كالبركان الذي ينفجر فجأة فيحطم ما حوله، فعندما تتفاعل الغرائز مع الغضب الذي يترسب داخل النفس البشرية يفقدها الحكمة ويصبح مرتكب الجريمة كالوحش المتلهف لسفك الدماء. ولن أطيل على حضراتكم حفاظا على وقت المحكمة الثمين، وسأدع فصول المأساة هي التي تتحدث عن نفسها. وتبدأ بهذا الحديث بين الأم مالكة الفدادين الزراعية وحظيرة المواشي وابنتها التي تعتبرها ساعدها الأيمن بعد وفاة زوجها. ادي كوباية الشاي يا حاجة سعدية، يا أحلى وأطيب أم في الدنيا، من بنتك اللي غرقانة في حبك. كلامك زي العسل يا سامحة يا بنتي، حياة النبي أنا بحسد نفسي عليك. ايه ده بقى؟ داني اللي بحسد نفسي عليكي، لأن مفيش في الدنيا أم قلبها زي قلبك أبدا. أبيض زي اللبن الحليب، حلو زي العسل، ولما بسمعه يدق كأني بسمع الطبل والزمر اللي في الفرح والمولد. ربنا يخليك ليا يا بنتي يا طعم، ويديني العمر كده عشان أشوفك لما تتجوزي وتخلفي كتاكيت حلوين زيك كده، أخدهم في حضني وأهريهم بوس. لا بقى، داني اللي عاوزة تهريني أنا الأول بوس قبل ما أنزل وأروح الغير. داني ههريكي وأهريكي وأهريكي. الله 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 الله، إيه السعادة اللي أنا عايشة فيها دي يا ولاد؟ ده أنت اللي مخلياني أعيش في سعادة، خصوصا بعد أبوكي ما مات وبقيت أنت زي هو بالظبط. أنا زي أبويا بالظبط؟ أيوه، مش أنت مسكتي مطرحه بعد ما مات؟ كان مين اللي هيزرع لي الأرض؟ مين اللي كان هيرعى لي الغنم؟ مين اللي هيحلب الجاموس؟ مش انت يا روحي؟ ما أنا لازم أعمل كده، لأن لو أجرنا حد من بره مين يضمن إنه مش هياكلنا؟ أيوه يا بنتي يا سميحة، عندك حق، بس انت صعبانة عليا جو. وصعبانة عليكي ليه بقى ياما؟ انت بتقومي بعمل فوق طاقتك يا بنتي. بالعكس، ده أنا لما بشتغل ياما ببقى في سعادة محدش يقدر يوصفها. بتبقي سعيدة وانت غرقانة في الشغل اللي يهد جمل؟ أيوة ياما، لأن الأرض اللي بزرعها أرضنا، والغنم والمواشي ملكنا. طب ده ما شاء الله الجاموس بتاعنا مخلينا إحنا بس اللي بياعين اللبن اللي في البندر بيتلهفوا علينا. الحمد لله، ربنا يا بنتي يبارك لنا في رزقنا. إن شاء الله هيبارك ياما، لأن الإيمان اللي في قلبك وعطفك على الغلابة ربنا هيديكي أكتر وأكتر وأكتر منه. الحمد لله. منوعات الراديو، ربنا رحمته حصريات درامية. ده بعد ما مات المرحوم أبوكي ربنا خلانا نكسب أكتر وأكتر. الحمد لله، يرزق من يشاء بغير حساب. تسمحي لي بقى يا ست الكل أتوكل على الله؟ يو، هو انت والعمال هتلموا المحصول النهارده؟ ايوه ياما، وعاوزه كمان اعدي على الزريبه عشان نحلب اللبن، وبعدين هروح هتروحي فين كمان يا نور عيني؟
هروح سوق البندر علشان اشتري اللي انت قلتيلي عليه امبارح. تروحي ازاي بس يا بنتي؟ ده الشغل اللي انت قلتي عليه يهد جبل. بس اني بقى ما بتعبش، اني بحب الشغل موت ياما. دي ارضنا اللي بنموت في حبها واللي مليانه خير. يا سلام يا بنتي، ده انت طلعت ب1000 راجل. وقال ايه ابوك الله يرحمه لما ولدتك وبيسأل عن المولود بنت ولا ولد؟ كشر والحزن غطى وشه لما عرف انك بنت. معذور ياما، لان الكلام ده من 30 سنة. كانوا اهل البلد عاوزين النسوان تخلف صبيان وبس، لكن الوقت اتغير وبقت البت زي الواد تمام، على رأي الست سعاد حسني. عندك حق يا بنتي، ده حتى دلوقتي الست بقت وزيرة. ما كناش بنسمع عن الكلام ده زمان. تمام ياما، واعتبريني اني بقى الوزيرة اللي في الوزارة بتاعتك يا ست الكل. ربنا يخليكي ليا يا ستي يا وزيرة. ولو بقيت وزيرة يا ولاد. وتذهب يا سيد الرئيس ويا حضرات المستشارين المدعوة سميحة سيد شعيب لأداء الأعمال التي كلفت بها، وتنتظر الأم بفارغ الصبر عودتها، ولكن مع الأسف لم تعد، حتى غلف القرية ظلام الليل، فيسقط قلب الأم خوفا على ابنتها، وتتمنى ألا يكون قد حدث لها مكروه. ويبلغها أحد سكان القرية بأنه عثر على ابنتها مقتولة ملقاة في الحقل، وتصرخ الأم ويغمى عليها، ويبلغ الأهالي جهاز الشرطة. وبناء على ذلك انتقلنا إلى مكان وجود الجثة، وتأكد لنا أنها قتلت لأنها غارقة في بحر من الدماء التي تفجرت من عدة أماكن من جسدها، وذلك نتيجة لطعنها بآلة حادة، ولم نتمكن من العثور على هذه الآلة. وعثرنا على قضيب من الحديد ملقا على بعد عدة أمتار من الجثة ملوث بالدماء، فأيقنا أن هذه الدماء هي دماء المجني عليها، والتي تفجرت من رأسها نتيجة لضربها بهذا القضيب. فأمرنا بتحريزه وإرساله إلى المعمل الجنائي لرفع أي بصمات قد توجد عليه، كما أمرنا بنقل الجثة إلى المشرحة، ونبهنا باستعجال تقرير الصفة التشريحية لمعرفة أسباب الوفاة، وأجرينا التحقيقات. شد حيلك يا حاجة سعدية. هو انا باجي فيها حيل عشان اشده يا بيه؟ ما خلاص سميحة انقتلت وانا كمان انقتلت. أنا مقدر موقفك، بس أرجوكي حاولي تتماسكي وتبطلي عياط. مش قادرة بس حاولي علشان نقدر ناخد أقوالك واللي ممكن توصلنا لمرتكب الجريمة. هوت على ايدك ابوسها يا بيه، امسكوه علقوه في حبل المشنقة المجرم ابو قلب زي الحجر، يقتل بنتي عشان مش نازل لها من زور. أفهم من كلامك يا حاجة سعدية إنك عارفة مرتكب الجريمة؟ ده أنا عارفاه ولا يمكن هيفلت من ايدي ابدا. ده أنا هقطعه حتت وارمي لحمه الكلاب. لا يا حاجة سعدية، سيب الموضوع ده للقانون، وهو اللي هيتخذ اللازم، واكيد هيتعلق في حبل المشنقة. ابوس ايدك علقوه يا بيه. طب مش الاول نعرف مين هو وايه اللي دفعه القتل المجني عليها؟ هو الشيطان فتحي عبد العظيم. وفتحي ده من بلد، بيشتغل كاتب في مركز الصحة اللي في البندر. طب وايه الاسباب اللي خلت المدعو فتحي ده يقتل المجني عليها؟ بني ادم كان طمعان في ارضنا وفلوسنا وحب يوصل لنا، لكن بنتي رفضته وكرشته. طب تسمحي تقولي لي بالتفصيل ايه اللي حصل بالظبط؟ حاضر، انا هقول لك على كل حاجه يا بيه. من شهر فات كنت قاعده انا وبنتي بعد الغدا بنشرب الشاي، فسمعنا الباب بيخبط، فاني قلت ده مين ده اللي بيخبط على باب الظهر؟ فسميحه قامت تشوف مين. ايه ايوه فتحي يا سميح. خير يا فتحي. ايه طب مش تقولي لي اتفضل الاول؟ اتفضل يا فتحي، ده البيت بيتك. نفسي ومن عيني يبقى البيت بيتي. اني جاي اطمن على امك، اصل اني سمعت كده انها بعركه شويه. لا اطمن،
امي بقت كويسه والحمد لله. مين يا سميحه؟ ده فتحي جارنا ياما، جاي عشان يطمن عليكي. اتفضل اتفضل يا فتحي يا ابني اتفضل. متشكر يا حاج. قول لي، تشرب قهوه ولا شاي؟ ايوه حاج. لا قول، تحب تشرب ايه؟ يا ستي اشرب قهوه مظبوط ومعموله بايد سميح. اصلي اني بسمع انها 100% في عمل القهوه. طب روحي يا سميحه واعملي فنجان قهوه لفتحي. حاضر ياما. منور يا فتحي يا ابني. ده انت اللي منوره، وبنتك سميحي كمان منوره البلد كليتي. تشكر يا حبيبي. الله الله، كلمه يا حبيبي دي طالعه من بوجك زي العسل. ونفسي اسمعها كل يوم، صبح وظهر وعصر وليل. ايه ده على كده بقى هتسيب شغلك وتقعد عندنا هنا في الدار عشان تسمعها؟ ده اني اسيب شغلي ونص، بس المهم توافقي، والنبي يا ريت توافقي، احب على ايدك توافقي. اوافق على ايه يا ابني؟ على انك تقبليني عريس لسميح. هو انت عاوز تتجوز سميحه؟ ده منى عيني، ده الحلم اللي بحلم بيه، بس انت توافقي. لا انا ما اقدرش اوافق الا لما سميحه الاول هي اللي توافق. ده جواز يا ابني، وهي لازم توافق على البني ادم اللي هتعيش معاه وتخلف منه الخلفه اللي تفرح. ان شاء الله هتخلف الخلفه اللي هتفرحنا كلاتنا. اتفضل القهوه يا فتحي. الف شكر. شكر على ايه يا فتحي؟ ده هقول لها الاول انت جاي تزورنا ليه؟ لان زي ما قلت لك الراي رايها. الراي رايي؟ رايي في ايه ياما؟ اقول لك يا بنتي، فتحي جاي عشان يطلب ايدك مني، وانا قلت له الراي راي سميح. وانتي ايه رايك يا سميحه فيه؟ مش ممكن ابقى جوزك؟ رايي انك جارنا وطيب ماشي، لكن تبقى جوزي لا. ها؟ طب قولي لا يا سميح. لاني لا مؤاخذه مش انت الراجل المرسوم في مخي. بس انت جارنا وطيب، وممكن تتقدم لأي واحدة تانية وتالتة، وأكيد في واحدة هترضى بيك. طب انت يا سميحي ليه مش راضية بيه؟ زي ما قلت لك، مش انت الراجل اللي انا اتجوزه. طب والراجل اللي انت عايزاه دي فيه احسن مني؟ الحكاية مش احسن ولا اوحش، الحكاية القلب وما يريد. طب تسمحي بقى تقوليلي قلبك رايد مين بالظبط؟ راجل لما قلبي يشوفه يدق. قلبك يدق لما يشوفه؟ ايوه، طول وعرض وشهر ويمتلك المال. أنا مش طويل وعريض، لكن وشي حلو وموظف وكاتب في الحكومة، يعني بني آدم متعلم، مش زي ناس ما تعرفش لا تقرا ولا تكتب. والناس دول يبقوا مين بقى؟ الناس دول انت عارفاهم كويس. تقصدني؟ ايوه انت، لكن اني ايه معاك الاعدادية. ومالها الاعدادية؟ الاعدادية مخلياك موظف كحيتي. لا ده اني ما كنتش اعرف انك طويلة اللسان، واني ما كنتش اعرف انك عينيك زايغة على ارضنا واملاك. لا والله العظيم لولا انك حرمة كنت مرمطت بيك الارض. طب بره لحسن ودين النبي اخلي الرجالة اللي بيشتغلوا في ارضنا يدفنوك فيها. لا اطمني، مش هيلحقوا. مش هلحق ايه يا اخوي؟ لانك مش هتعيش على وش الدنيا بعد كده. يعني ايه؟ عاوز تقتلني؟ ايوه هقتلك واقطع لسانك الطويل دي. وعشان كده يا حاجة سعدية انت بتتهم المدعو فتحي بارتكاب الجريمة؟ ايوه يا بيه، هو ما فيش غيره. اعملوا معروف، اقبضوا عليه قبل ما يهرب. اطمني يا حاجة، احنا هنقبض عليه فورا. يا سعادة البيه صدقني أنا عايز أقول. عايز تقول إيه يا فتحي؟ ما أنت قلت كل حاجة. أنا قلت كل حاجة يا بيه. أيوة يا فتحي، قلت المجني عليها إنها مش هتلحق تعيش على وش الدنيا بعد كده. ما هو أصل إيه وما هو إيه؟ أنت مالك ارتبكت كده ليه يا فتحي؟ أنا ارتبكت يا بيه عشان أنا فعلا قلت كده. يعني بتاعت أيوة يا بيه، اللي خلاني هددت ان الله يسامحها بقى سميحي بهدلتني وقالت عليا موظف كحيتي، وعشان كده انت نفذت تهديدك. لا والله العظيم ما حصل مني ايوه حاجه. اكيد اللي قتلها حد غيري. لا انت اللي قتلتها وحاولت تخفي معالم جريمتك، فاخفيت السكينه اداه الجريمه. انا اخفيت السكينه يا بيه؟ ايوه، بس عشان تقع في ايد العداله
لقينا قضيب الحديد اللي انت ضربت بيه المجني عليها على دماغها. والله العظيم ما حصل مني اي حاجه، والله العظيم ما حصل مني اي حاجه من ده كله. على العموم الحقيقه هتبان منوعات لما يوصل الراديو. لنا تقرير المعمل الجنائي حصريات درامية. ونشوف بصمتك مطابقه ولا مش مطابقه لبصمه الجاني اللي رفعها المعمل الجنائي من على القضيب اللي حطمت بيه راس المجني عليها. يعني سيادتك افرجت عن المتهم، هو صمم على الانكار. ايوه، لكن الاهم من كده ان بصمته طلعت غير مطابقه لبصمه مرتكب الجريمه. بكده يبقى مرتكب الجريمه ما زال هارب، ومهمتك بقى يا حضره الضابط انك تقبض لنا عليه. انا هعمل المستحيل علشان اوصل له، وتكثف تحرياتك حوالين قرايب ومعارف المجني عليها، يمكن يكون في واحد منهم على خلاف معاه. تمام، انا هتكون تحرياتي حوالين كل قرايب المجني عليها ومعارفها. يلا شد حيلك حضره الضابط. ها، طمني يا حضره الضابط، وصلت لمرتكب الجريمه ولا لسه؟ اطمن، انا وصلت لمرتكب الجريمه. وطلع مين؟ ده مزارع من بلده المجني عليها واسمه علواني ابو دومه. وعلواني ده لسه طالع من السجن بقاله اسبوع. افهم من كده انه مجرم خطير ومن ارباب السوابق. ده مزارع غلبان بس الظاهر الشيطان سيطر عليه. طب وصلت له ازاي ده؟ وانا بعمل تحرياتي ببلده المجني عليها اتقدم لي مزارع اسمه حمدان عبد الظاهر. كويس، وبعدين؟ قال لي انا ضميري بيعذبني ولازم اقول لك اصبر عليا شوي. اصبر عليك تاني يا علواني؟ ماني صبر عليك من سنتين. معلش، اصلي محتاس. ومحتاس في ايه؟ بحاول ابيع النص فدان اللي امتلكه علشان بتمنه افتح بجال في المركز. طب ما كنت تبيع النص فدان وبلاش تستلف مني ال5000 جنيه. ما انا استلفت منك المبلغ ده علشان مش لاقي حد يشتري النص فدان، وعاوز اجهز بنتي علشان تتجوز، اصل خطيبها مستعجل شويه. خلاص بيع لي النص فدان وانا اشتري منه. ماشي. يبقى تعالى لي بكره نكتب العقد عند المحامي. طب مش لما تحضري لي المبلغ تمن النص فدان؟ ما تمنه انت اخدته مني. هاني اخدت منك تمن النص فدان؟ ايه؟ ال5000 جنيه. هو انت عاوزه تشتري النص فدان ب5000 جنيه؟ ايه؟ امال انت بتفكر تمنه كام؟ ده تمنه على الاقل 10000 جنيه. لا ده انت عاوز تفلسني بقى، واخد مني 5000 وعاوز كمان 5000. ما انا هبيع لك النص فدان. ايه الطمع ده؟ عاوز تبيع نص فدان ب10000 جنيه؟ طب ده جالي زبونه وبعتهوله، مش هبيعهوله اقل من 15000 جنيه. لا يبقى انسى حكايه اني اشتري منك النص فدان. خلاص نسيتي. بس في حاجه تانية ما تنساهاش. وايه هي الحاجه دي يا ست سعديه؟ ال5000 جنيه اللي عليك وكاتب بيهم شيكات. لا مش هنساهم، بس استني عليا شويه. مش هقدر استنى اكتر من اللي استنيت، وبكره تجيب لي ال5000 جنيه. لا ما اقدرش اجيبهم بكره. امال تقدر امتى؟ استني عليا كمان شهر. لا انا مش هستنى ولا يوم واحد. بس ثانيه يا حاجه سعديه، انت هتجيبهم في الميعاد اللي انا حددته دلوقتي. وايه اللي هدخلك السجن؟ يا نهار اسود، عاوزه تدخليني السجن؟ ايوه بالشيكات اللي انت كاتبهم لي يا روح قلبي ومالهمش رصيد. بس انا مش هقدر اسدد في الميعاد اللي انت محدداه. يبقى اعتبر نفسك دخلت السجن. وتفتكري يا ست انت لما اخش السجن انا هسيبك؟ والله اللي في ايدك وتقدر تعمله ابقى اعمله. لا ده انا هعمل. وفعلا دخل السجن يا حضره الضابط؟ ايوه، سعديه دخلت علوان السجن، وبعد ما طلع منه باسبوع اكيد انتقم منها بقتل بنتها. اكيد ده اللي حصل. يبقى انا هصدر الامر فورا بالقبض عليه. انت بتعيط يا علواني عشان المره دي مش هتخش السجن وبس، لكن هتتعلق في حبل المشنقه. يا بيه انا بعيط علشان انا مظلوم، لكن حظي الاسود ان حضرتك صدقت سعديه ومش عاوز تصدقني. انا مش عاوز اصدقك لانك بتكذب وتقول انك مظلوم. والله العظيم انا مظلوم من التهمه دي. مظلوم ازاي وانت صممت على الانتقام لو ام المجني عليها دخلتك السجن؟ وفعلا انت دخلت السجن، ولما طلعت حبيت تاخد بطارك. انا باخد بطاري؟ ايوه، عشان تحرق قلب الام على بنتها المجني عليها. صدقني يا بيه انا لا يمكن اقتل حرمه.
امال كنت عايز تنتقم ازاي بعد خروجك من السجن؟ كنت ناوي احرق زرع ارضه واسرق المواشي من الزريبه بتاعتي، لكن اقتل لا. افهم من كده انك مصمم على الانكار؟ يا بيه صدقني انا مظلوم، والله العظيم مظلوم. على العموم الحقيقه هتبان لما يوصل لنا تقرير المعمل الجنائي ونشوف بصمتك مطابقه ولا مش مطابقه لبصمه مرتكب الجريمه. خلاص يا بيه، وانا كمان مستني التقرير اللي حضرتك بتقول عليه، واللي ان شاء الله هيصرخ ويقول علواني بريء، علواني بريء، علواني بريء. يبقى علواني مش هو مرتكب الجريمه طالما ان بصمته طلعت مش مطابقه لبصمه الجاني، وعشان كده انا افرجت عنه يا حضرة الظابط. يبقى اللي قاله لي الولد المتخلف اللي اسمه احمد يخليني اتاكد ان مرتكب الجريمه خديجه عليه والفيوم. ومين الولد المتخلف اللي اسمه احمد ده؟ وايه صلته بالمجني عليها؟ ومين خديجه دي؟ احمد يبقى اخو المجني عليها. طب وخديجه؟ دي عندها زريبه جنب زريبه ام المجني عليها. طب واحمد ده؟ احمد جالي القسم وقال لي مش حضرتك تبقى يعني الضابط مش العسكري؟ ايوه انا الضابط. انت مين بقى؟ انا احمد. ليه؟ هو انت مش عارفني؟ طب ده الناس كلها اللي في البلد عارفيني. بس انا بقى مش عارفه. اني اخو اختي اللي ماتت. اختك مين؟ اختي سميحه اللي انقتلت. ايوه، واني خايف لحسن اني كمان انقتل. ومين اللي هيقتلك؟ العفريت اللي قتل اختي. هو اللي قتل اختك عفريت؟ ايوه العفريت. طب علي حسك شويه انا مش سامعك. اصل اني خايف علي حسي لحسن العفريت يسمعني. طب وتعرف منين ان اللي قتل اختك العفريت؟ خديجه هي اللي قالت لي. قالت لك ايه؟ قالت لي العفريت هيقتلني انا كمان، واني جاي عشان تمسكوا العفريت ده وتحبسوه وتقولوا له بلاش تقتل احمد، ده احمد بيحبك والله العظيم بيحبك. خلاص خلاص يا عم خلاص، روح انت واحنا هنمسك العفريت. وكلام الولد ده يخليك تشك في المدعوه خديجه؟ انا فكرت ليه هي بتقول لاحمد كده، اكيد في سبب، فعملت تحريات فلقيت بينها وبين ام المجني عليها طار. ويطلع ايه الطار ده؟ ام المجني عليها خلتها تخسر في تجارتها. تقصد تقول ايه بالظبط؟ اللي اقصد اقوله ان ام المجني عليها مسيطره على بياعين اللبن اللي في المركز. والبياعين بتوع اللبن دول ما بيشتروش لبن من خديجه. طب ده سوق وتجاره. ما هي سمت كام جاموسه من بتوع ام المجني عليها. وام المجني عليها بلغت البوليس؟ لا، لكن خديجه خلت العمده يتدخل وخلاها ما تبلغش البوليس، وفي المقابل خديجه تديها تعويض. واديتها التعويض ده؟ ايوه. بعد ما باعت الجاموس اللي عندها. لكن حلفت قدام واحد من تجار الألبان ان لازم تنتقم من ام المجني عليها. يعني في رأيك كده تكون انتقمت وقتلت بنتها؟ اكيد. لان المجني عليها دراع امها اليمين وكانت بتحبها بجنون. والله ممكن جدا تكون فعلا المدعوة خديجة حبت تنتقم من ام المجني عليها فقتلت بنتها. يبقى سيادتك تصدر الامر بالقبض عليها. وده اللي هيحصل يا حضرة الظابط. بطلي عياط يا خديجة. ادي بعيط على حظي المنيل. حظك المنيل؟ ايوه حظي، تاني مش فلست وبس، ده كمان اكتشفت انني اللي قتلت. المجرم لازم يقع في ايد العدالة، وقضيب الحديد اللي انت نسيتيه وما خبيتهوش زي السكينة هو اللي اثبت ارتكابك للجريمة. انا ندمانة على اللي عملته. بس ندمك ده جه بعد فوات الاوان. انت هتتعلقي في حبل المشنقة. يا ستي حبل المشنقة لا، اعمل معروف، حبل المشنقة لا، ابوس يدك، حبل المشنقة لا. بعد الاطلاع على الأوراق وبعد سماع شهادة الشهود وبعد سماع مرافعة النيابة والدفاع وبعد الاطلاع على مواد قانون العقوبات وبعد الرجوع إلى رأي فضيلة المفتي، حكمت المحكمة حضوريا على المتهمة خديجة عليه والفيومي بالإعدام شنقا. رفعت الجلسة.